هذه هي تساوي 88.570. طيب أنتم إيش رأيكم؟ Is this close to the observed frequency which is 88 or far apart? Not far، جدا قريبة. تتوقعون هنا قيمة كاي سكوير حتكون صغيرة ولا كبيرة؟ small. تتوقعون هنا reject ولا can't reject؟ فكروا فيها لا تتسرعون بالإجابة. بما أنها قيمتها small calculated، هنا I will reject ولا can't reject؟ غالبا حيكون can't reject. برافو. بما أنه can't reject، are they independent ولا dependent؟ I can't reject H0 و H0 كانت independent. أيوة برافو أمل، حيكونون independent. أوكي. طبعا مو شرط، لأني أنا بس حسبت واحدة من الإيد. ممكن لو أجي وأحسب بقية expected value حلاقيهم far away من observed اللي تبعهم، فما أستعجل. يعني واحدة ما تدلني، بس لا لازم أحسب البقية، لأنه أنا أحتاجها للسميشن كله مش عند واحدة بس. أوكي. بس بغينا يعني ناخذها يعني تشجيع للتفكير. هذا هو الإكزامبل. يقول use a 0.05 significant level to test the claim that getting an infection code is independent of the treatment group. What does the result indicate about the effectiveness of issuance as a treatment for code? هنا إيش H0؟ النل hypothesis هنا إيش هي؟ هنا يقول إنه في علاج جربوه وطلعوا بالنتائج هذه، يبغون يعرفون هل هذا العلاج يأثر أو لا. فشوفوا معي المسألة ودوروا لي وين H0. إحنا بنلاقيها كسطر بننقلها زي ما هي. H0 عبارة عن جملة، اللي حابة إنها يعني تقراها بفتح المايك للي حابة. إنه independent of the treatment. برافو ليلى، بس نجيبها كجملة كاملة. إنه من هنا نبداها. Getting an infection call is independent of the treatment group. برافو يا ليلى، واضح؟ إذا هذه هي H0. H1 إيش بتصير؟ حتصير نفس اللي قبل، لكن حيكون فيها اختلاف بسيط. ايش الكلمة اللي حتتغير؟ برافو. بدل ما هي independent حتكون dependent. واضح؟ طيب الحين طلعنا H0 و H1، ايش اسوي الحين؟ التست ستاتستيك. والتست ستاتستيك حتستخدموا اي تست ستاتستيك زي هالحالة. لاحظوا معي شكل الجدول ولاحظوا انهم qualitative data ما هي quantitative. الطريقة الوحيدة اللي ممكن استخدمها ايش هي؟ ايوه لازم احسب ايه علشان اطلع التست ستاتستيك. بس وش التست ستاتستيك نفسها؟ التست ستاتستيك يا حلوين هي الكاي سكوير. برافو يا فاطمة. اوكي. لازم اوجدها، وقلنا القانون حقها سيجما او minus e square divided by e. Here I need to find e. عند 88 طلعناها من شوية ب 88.3. بقية السيلز لازم اطلع عندهم
الاكسبكتد عند هذه أبطلع مجموع أي سطر، الصف الأول ولا الثاني؟ عند ال 48 I will need the total of the first row or the second row. هو the second column لكن the first row اللي هي عند الانفكتد. اوكي، باخذ مجموع الصف هذا مع العمود هذا. هنا بستخدم اي مجموع؟ عند العشرة مجموع الصف الثاني والعمود الثالث وهكذا. بعدين طلعت قيم اي احطها جنبهم واحسب منهم الكاي سكوير يساوي سيجما او ماينس اي سكوير على اي. طبعا ممكن احطها بشكل اعمدة او احطها بالشكل هذا، الشكل اللي يناسبكم. طلعناها ب 2.925. مبدئيا القيمة صغيرة ولا كبيرة؟ small. بس ما احكم، استنى، لازم اوجد قيمة كاي سكوير from the table. عندي هنا الفا اعطاني اياها ب 0.05، هذه الفا. باقي لي الديجري اوف فريدوم. الديجري اوف فريدوم هنا ايش حيساوي؟ شوفوا معي التيبل عشان تحددون الديجري اوف فريدوم. يلا بساعدكم هذا القانون. r minus 1 multiply with c minus 1. برافو يا فاطمة، برافو يا فاطمة. إذا عندي هنا 2، فأروح الإيش من وين أجيب قيمة الكاي سكوير؟ أروح أجيبها من الجدول. خليني أطلع لكم الجدول عشان أنتم تحددون لي القيمة. هذا الجدول وين القيمة تبع كاي سكوير from the table؟ برافو يا ليلى، 5.991 اللي موجودة عند degree of freedom equal to and alpha that equals 0.05. اوكي، طيب اللي from the table 5.991 we calculated. خليني بحددها عشان اللي ما شافها يشوفها. هذه 0.05 عند 2 degrees of freedom. so واللي حسبناها كانت 2 point شغلة. so reject ولا can't reject؟ small. so reject ولا can't reject؟ can't reject. برافو يا ليلى وسهام وأمل وميرا. طيب بما أنه can't reject، إذا هل هذا الميديسن dependent ولا independent بالنسبة للمرض؟ independent. إذا هل هذا العلاج يأثر ولا ما يأثر على البيشنت؟
No, برافو يا وريد. It doesn't have effect on the patient. طيب يعني لو انت يعني كريسيرشر وطلعت النتيجة هذه، هل بتوصين انه هذا العلاج ينباع بالسوق ولا؟ No اكيد no. اوكي. اذا هنا ال critical region اكبر من 5.9 ونقطتي 2.925 أقل منها, so can't reject. And because the test statistic doesn't fall within the critical region, we fail to reject the null hypothesis of independence between getting an infection and treatment. And it appears that getting an infection is independent of the treatment group. This suggests that illness isn't an effective treatment or for cold. So here is it in the same way. نفسها الرسمة اللي قبل, لكن اللهم النتيجة بدل ما كانت good fit أو لا, هنا حتكون independent بدل good fit. اوكي. بعدين عندي test of homogeneity. بالنسبة لكم واضح الفرق بين أول واحدة ال goodness of fit مع ال independent. goodness of fit one variable, independent two variables زي الهوموجينيتي, وقلنا الفرق بينهم. الأولى حتسأل عن الاندبندنتي وهنا حأسأل عن الهوموجينيتي if they are homogeneous or no. So in a test of homogeneity we test the claim that different populations have the same proportion of some characteristic. So يعني في المثال الأول قصدي في الاندبندنت كان عندي just one population. هنا في الهوموجينيتي كان بيكون عندي one population two populations. وأنا أبغى أقارن هل ال two populations هذه are they have the same proportion of the same characteristics, some characteristics, or they differ. Okay. So how to distinguish between a test of homogeneity and a test of for independence? So where predetermined sample size used for different populations, test of homogeneity, or was one big sample drawn, so both row and column total were determined randomly, test of independence. So هنا بيكون عندي two populations and I will get two sample sizes. أما هنا حيكون عندي one big sample drawn, so both row and column total were determined randomly. So here is the example. الexample هذا يقول لي does a bolstered gender have an effect on poll responses by men? Okay. A US News and World Report article about polls state on sensitive issues people tend to give acceptable rather than honest responses. Their answers may depend on the gender or race of the interviewer. And support that claim that data were provided for an Eagleton Institute poll in which surveyed men were asked if they agree with this statement. الstatement اللي هي هذه: abortion is private matters that should be left to the women to decide without government intervention. And we will analyze the effect of gender on male survey subject only. The table is based on the responses of surveyed men. Assume that the survey was designed so that male interviewers were instructed to obtain 800 responses from the male subjects and female interviewers were instructed to obtain 400 responses from male subjects. Using a 0.05 significance level, test the claim. ركزوا معي ايش الكليم؟ That the portion of agree responses are the same for the subjects interviewed by men as the subjects interviewed by women. هل هذا سؤال عن الديبندنت والاندبندنت؟ لا، هذا ايش يسألني عنه؟ يقول لك what right side of sorry مش فاهمة.
أيوة يسألني هل ال proportion is the same or no. So هذا هل هو one population ولا two population. في مجتمع اللي سووا لهم المقابلات رجال ومجتمع سووا لهم مقابلات سيدات مختلفين. أوكي. So here I have two population وأبغى أشوف هل الناس اللي نسبتهم موافقة واللي مقابلينهم رجال هي نفسهم النسبة للي مقابلينهم سيدات أو لا. واضح السؤال؟ واضح الفرق بينه وبين مسائل الديبندنت والاندبندنت؟ بس هذا الفرق الوحيد، الباقي حيكون بنفس الطريقة. So بعد ال H0 وال H1 بتكون ايش؟ يلا أحد يكتب لي H0. أيوة they have the same. فبهذا H1 برافو حتكون they have different proportion. So هذه هي الإحصائية. أوكي. بعدين إيش أقدر أسوي؟ بعد H0 و H1 إيش نسوي؟ الستاتستيك اللي هي الكاي سكوير. علشان أوجدها أحتاج إلى قيمة مين؟ الإكسبكتد. شلون بوجد الإكسبكتد؟ لا هنا ما أقدر أسوي إن على كي. مثلا عند هذه شلون بوجد الإكسبكتد؟ اللي حابة تتكلم. أيوة سيجما فيرست رو برافو. أضربها في إيش؟ في سيجما فيرست كولوم وأقسمهم كلهم على إيش؟ الجراند توتال. برافو برافو واضح. طيب وطلعنا كل الإكسبكتد وعندي هذه الأوبزرفيشن شو أسوي فيهم؟ أطرحهم من بعض، أربع حاصل الطرح وأقسمه على إي وأحصل النتائج. هنا استخدم ميني تاب سوفت وير وطلع بالنتائج هذه طبعا هي الأوبزيرف في السطر الأول. السطر الثاني شايفين هنا الإكسبكتد فاليو وتحتها قيمة الأو ماينس إي الكل تربيع على إي وهنا سوالها التوتال. طلع لي قيمة الكاي سكوير 6.529. أبغى أقارنها بالقيمة الجدولية الحين صح؟ فأحتاج إلى ألفا. ألفا أعطاني إياها 0.05 وأحتاج إلى الديجري اوف فريدوم. شو تساوي هنا؟ أربعة. لا ركزي فيها. يقول قانون R-1 في C-1 برضو ركزي زيادة. أيوة برافو يا مريف. واحد. من وين جتني واحد؟ كم عندي من رو؟ 2 رو -1 أضربها في 2 column -1 حيطلع لي واحد في واحد فيها واحد. أوكي. إذا من الجدول طلعوا لي قيمة الديجري اوف فريدوم باستخدام الديجري اوف فريدوم and ألفا
حددوا لي وين قيمة الكاي سكوير المناسبة. برافو يا وريد 3.841. برافو يا ليلى. طب الحين شو اسوي فيهم؟ خلاص الحين ايش بقالي اسوي؟ compare. طيب اذا قلت لكم ان القيمة الاولى 6 بوينت شغلة تقولوا لي reject ولا can't reject؟ 6.529. ركزي حبيبتي. ايوه large صارت اكبر من القيمة اللي قارنتها فيها. ايوه اذا reject. So هنا are they have the same or different proportion؟ يعني هل يفرق اذا اللي مقابلهم رجال او حرمة؟ Yes يفرق. إذا they have different proportion, so it's matter who take the interview if it's man or woman. Okay, so here is the result. We reject the null hypothesis of equal or homogeneous. خليني أطلع لكم presentation. We reject the null hypothesis of equal homogeneous proportion because the p-value is less than 0.05 and there is sufficient evidence to warrant rejection of the claim that the proportions are the same. And it appears that response and the gender of the interviewer are dependent, although this statistical analysis cannot be used to justify any statement about causality. It does appear that men are influenced by the gender of the interviewer. إذا واضحين للحين؟ نروح آخر حاجة عندنا اللي هي Fisher exact test. إذا تتذكرون كان من بين ال requirements إنه ال expected value is greater than or equal 5. وأنا كنت أقول لكم إنه في in case it's less حنسوي margin of error. هذه طريقة. الطريقة الثانية اللي هي using Fisher exact test. That procedure for testing hypothesis with contingency table with 2 rows and 2 columns. يعني إذا كان التable تبعي just 2 cross 2 and have the requirement that every cell must have an expected frequency of at least 5. This requirement is necessary for the chi-square distribution to be suitable approximation to the exact distribution of the test statistic. But the Fisher exact test is often used for the same contingency table with 1 or more expected frequency that are below 5. كنا نقول حندمج، لكن لما يكون التيبل تبعي 2 في 2 فأنا ما أقدر أدمج الخلايا لأنه إذا دمجتهم بيصير عندي بس 1 category. Okay. So في هذه الحالة حنستخدم Fisher exact test which provides an exact p-value and doesn't require an approximation technique. لكن it has a tedious calculation. So we will need software to calculate it. So خلاص في الفيشر exact test لازم نحتاج إلى الكالكوليتر. لكن المهم عندي انكم تعرفون متى حستخدمه. حستخدم الفيشر exact test إذا كان التيبل تبعي contingency table
من النوعية اللي ترو في تو كولم، وإي في واحدة من السل على الأقل أقل من الخمسة. خلاص؟ خلينا ناخذ الاتندنس اليوم. any question على الباب هذا؟ لا أنتم سووا لنفسكم رسم شجري يا منيرة عشان تفهمون. أي محذوف 11/4. إذا عايشة موجودة، أمل موجودة، آمال موجودة، أماني موجودة، أمجاد absent. كيف أمجاد الحين أحسن؟ أروى موجودة، عايدة موجودة، إيمان الحبتور موجودة، فاطمة القرني موجودة، هالة. إذا عندي أمجاد وهالة مش موجودين، هناء مش موجودة، حنان المرزوقي كمان مش موجودة، هند وخلود موجودين، لطيفة العنزي مش موجودة، ليلى موجودة، مي مصطفى موجودة، منيرة موجودة، منى العثمان موجودة، ندى موجودة، نيفين ما هي موجودة، نورة القحطاني موجودة، وسعدة موجودة، سحر موجودة، وسارة أبو حامد موجودة، سهام موجودة، وفاء موجودة، ووريف موجودة. اللي مش موجودين أمجاد وهالة وهناء وحنان ولطيفة ونيفين. إذا فيهم أحد موجود نبهوني بس، الله يعطيكم العافية. Okay, do you have any question? ايه خلود حطيتك حضور. منيرة سوي الرسم الشجري وأعطيني إياه عشان أتأكد إذا هو صح وخطأ، يعني إذا أنت خايفة من هالنقطة، مع إنه الكتاب عندك يعني والنوتس عندك، فإن شاء الله ما راح يكون فيه خطأ إن شاء الله. يلا نشوفكم على خير، في أمان الله. ودكم نبدأ الشابتر الجاي الحين؟ لا أوكي خلاص، يلا يعطيكم العافية، في أمان الله.